شوف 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 ايام. واش اخبارك؟ هاو جينا، الله يسلمك. كم دايرة؟ لاباس ولا غاية؟ انت كيف دايرة؟ لاباس غاية؟ عم حبيباتي، الله يطلق وليا. لاباس. طولنا عليك. ما كذا، انا قلت نشوف كداني شي داخلي. هاو جينا، سامحنا طولنا، ظروف عليها. احنا كانوا ما زيدوش يجيو، هاو جينا. حبيباتي. وين تفوتي؟ خلي خلي. هاي. خلي خلي يا ابني. ها. انا قعدت النوم في المنام كداني. سبحان الله. عندك كن درت الهضرة. يما يما وعلي طليت وليا وليداتي. لا اله الا الله. لا اله الا الله محمد رسول الله. اولادي جيتو. جينا، جابنا ربي سبحانه. سبحان الله. سامحنا طولنا عليك، بالصحة وجينا. وجينا. الطولة عرفت نشوفكم في المنام. سبحان الله. والله في المنام هيدا الايام غمتن انت ما قدامك. الله اكبر. انا ما ولا ما شهدروا عليا ولا ما تهدروا هيدا علينا ولا ما تهدروش، انا ما كندرشاش. والله كان نهضر، والله نهضروا عليك. أيوة. الله سمحنا طولنا وقصرنا، وربي يغفر لنا ان شاء الله. ان شاء الله اولادي، ان شاء الله انت تصلي روحي. اولادي يا ولادي، كذبت ولادي ولاد الدار ديالي. لا اله. ايما الحليبه بنجيب والي بنجيب الله. بنجيبها في انا نحساب الوحدة بدات شي حبه ديال الزيتون ترحل لي. هيا قاعدي منا، هيا هيا. هذا ايما بعد يما. عاو جينا هيا. هاني جي طب العمر كانوا شادي لما نتم اليوم. نجي فؤادي بعدين جيت او شفت التاسم عندي اللي هي والطاكسي بيطل انا قبل كمش او كان كمش هذيك اللي هما والله ماشي هما. ها. قاعدة تقولي هذو هما والله ماشي هما. هي. ها وحنا ان شاء الله. انا كولي. هيا هيا قاعدي، وما تبقاش ماشي واقفة ماشي بالحفا. هيا. طيب لنا القهوة ولا كيفاه؟ ولا مشارة لك سيدة ويا تدور عليا ويا تدور عليا على الجزائر الزينة، ما نمشي بالكاف الكاف يا خوتي جند بزاف، معاهم وحدك الشافي طيحلون القومية، وجينا صحيار ونطلعوا النهار، ومبروك عليكم موالين الدار. ولادي. هيا هيا قاعدي، هيا اليوم لازم قهوة عندك اليوم بشوية بشوية برك. روح. ان شاء الله. اصبر اصبر. بشوية تفصيل النار برك. هذا لا مخييه. هذا شو مداير صبرني لين راكده. هنا راكده. هي. لين راكده وين كينبات، هنا كينبات. هنا. هي. بابا. والله غير هنا كينبات وبحدي. والبرد. لا اله الا الله. وهنا هنا كاين. بشوية برك هنا، اقعدي هنا بشوية. نقعد معاكم هنا ما نعتنش. نقعد هنا. خلي خلي العزيز. تقعد في الضوء؟ أخي جالك نهار واحد. كان نطبخ. والطاجن حدة. كان نطبخ. شبهتوا ليكم. جبت لبن وحطيت تحت الطاجن. نوكل عليها ربي. أنا باش كي شوية. يا ربي نكون لي حرمهم مني، يا ربي لوحوا في الحلبة دي جهنم. ولا غير كندعي ياك يكمل ربي الصحة وبحثي حقي ما خليه في حقي. صح صح صح. ها يما حبيبتي، على جيت وليا اليوم يا بني الجاي ابني هذه. الحمد لله جيناك بخير. ان شاء الله. وحنا نتاسفوا على كل حال طولنا، الغالب راه بابا توفى. مات قالوا. هي. قالوا الله يرحمه بني كبير. وعمي سليم زاد مشى للحج. يعني نباتوها لك خبيها. الله يزينها ربي في وجه رجالها ويدزها. امين يا رب. يا ربي عنده لهم الجنة مفتوحة، باب النار مغلوقه وباب الجنة مفتوحة عليكم. يا بنيتي لا كملني ربي. هذا جيت انا ابتسمت اللي شفته. سبحان الله. الله يا بني انا نركب هيدا تنكتم نقول له نقول الشيخ الامام شي شيء يهدد في الباب وعيط. بنيتي. نعاود جينا. ربي جاب. جينا ان شاء الله، ربي جابنا سبحانه. ربي جابكم، ربي معاكم اولادي، ربي آمين معاكم يا رب. أولادي. امين يا رب. لا ما تجيبوا بالجمعة الماجية. نجيو الجمعة الجاية ان شاء الله. اللي يجيب لي طويل تعيش. طاجين الجمعة الجاية يا جماعة. انا يا اخي نمشي، وين هو عبد الجليل؟ ها هو يجيب لك. ها؟ ها هو يجي الطاجين الجاية. هاي القهوة. صح بنيتي. الطاجين الجاية يجيب لك ان شاء الله. هاك السكر. ان شاء الله صحته. وهاو الحليب. ربي هاي يزيد. الدجاجة باه ما الدجاجة. دجاجه ما تفسدش دير العشاء هذه برك طماطيش. هاي. بنجيب الله انا انا بنجيب كل شيء كذب انا ما اوه سبحان الله. الله بنجيب انا ما كذبت. هاي المقارونة هنا اختصاصية. خليها. اللي من الاختصاصية. هاي الجمعة الجاية الطاجين. طاجين بنجيب تعيش. خلاص صاي خلاص ما تخمش الطاجين واش ثاني. انا خلاص الامور الاخرى ندبر راسينا. الله بنجيب. طاجين تاع normal نشريو من تاع الطين. ما سمعت.